قندل حصير ليلى مس بيت تمرتي إساق تولد مدهن بسمو مصوع زلو ممهر إساق تولد مدهن ممهر إساق تولد مدهن كاببؤم كشي تولد مدهن كشي قبر مدهنن كابدئم ويزرو آمتو كشي زراتيون بشران شوعة النحاسة شحن شمونت 189 عامة مرات فرنجي تولدو ممهر إساق تولد مدهن كابن يشتوم بزوم نايسجان منفسن أبوهم تخصكيسهم زعبيو يم ممر إساق تولد مدهن أبوهم كشي تولد مدهن كشي قبر مدهن كونه أبحقهم بإندانو قشي زراتيون مصحف قدوس زمرامرو ليك أونتي كهانات سلزنبرو منفساون سجاون تمرتي كاب جزء جميرو الناتو وحبهم كعبيو عدل زرخبو ودها قر نبرو ممر إساق تولد مدهن أب قلبن أسمران تراي تسريحين أقلقلوز زهبا زنبرا ناي شوادناويت وانجلاويت ميسيون عبياتا تمرتي بمئتاو مبعتاوي تمرتي فتسامو بدحر زدما ناوزا هاجر بمخاد مالت ناب عدة اليان ناب ليبانوس دما بيروت أبزركب نا أمريكا يونيفرسيتي خيدوم كب زبالة تمرتي نموساد عدل رخبو ممريسا كاوزا هاجر مستملسو نعوم بقوع زخون سراح كرخوي كالون اتنا بإرترا أبجيزي مجزات تليان تخفيتن زنبرا أبيات تمرتي كسابرا بعي كفليت رايس لزنبرا نعاق ممهر إساق زسرحا بزي منبارن أزيوم قهايو بدحرزي ممهر إساق تولد مدهن نابتن قلعان كلو مباعتا تمرتي زغسوملن قلبن ناسمران زركبا نايشودن وانجلاويت ميسيون أبيات تمرتي كم ممهر بموتار ناستات أسرع عمتات بممهرنا عزوز أبركتو قبرو وازاتات ممهر إساق اتوم ناي مجمريا كنتيبانا اسمارا زنبرو دجازمات حقوس قبرو حادة تمهارا حيزوم نام ممهر إساق قربو مو ممهر إذا قلعا سبيا بولون ودز جهيريو بجاهم نخم مهار مزقوب لي مسبلوهم ممهر إساق دجازماتي إذا قلعا ودز جهير انت خوينو زعابي حيزوس اللي زلو بتوم دك أصاب داخن جمر بلوام يبحال حدا بعد ما نشتي إزب الممهر نام ممهر إساق قربيلو ممهر أنا بعد ما زنعسكم كاللخو نمنتا يخون برخات راي نغمهر تمدوني بلوم ممهر إساق تقبل عبيلوم دموز كتوسدن كاللخا قنا نشتي سلزخونكو فرقو يأخلني إلكا أيتفلتنيخا بلو يبحال حدا ممهر كلتا عمتات عبقت أرز مهارة نام ممهر إساق قريبو ممهر أنا خلتا عمتات عبقت أرميري حجي عبكتا ما ختمدوني علىكم مسبلوم ممهر إساق تقبل عبيلوم قوايلا سعسيكا تفلت دو بلو أوه بلوم اتي قوايلا انتو ميقو اتوم سبات انتا يولو بلو سلسو بلوم ممهر دما سلسو دعا ابلكا بلو يبهل حدا جزي اتوم مراحي مكينوهم زنبرو نتا مكينا بمحنان عبرت عمان هروا ممهر عتا قرب قسي تبل نعيت وهيب النزولو سرحكو بسلام كيركا بسلام كن ملسيو ولا انت بلوام اتوم مراح مكينا ابو يكفل مدهاني كمن دقنا نعاستات قل كيلومترات مسان هروا ممهر حرق إلوم دواب بالله أبزي سرح لني إلوم سلالهم حيزوم وردو نسخاته ويقاس اللزلخا كيد سرح كسرح أنا أبزغز عن حكا إمس بلوام اتوم مرح مكينا انتهي مالتكم يخم ممهر بلوام أنا كو بهدئات كيدكا سرحكا سرحكا تملس يتبهي لنبر كيد أبقدل اتوي لو ما يكونوا سيدومني أبقدل كتأتوني مس بلوام ست إلوم بقساء مكينا همارحو جمرو حدا جزي نبقاولوس ودوم نابندا سفاياي وسيدوم كدان سفايا الليلوم نتي سفاياي 30 قرشي قديفهم لو خدو
ካልእ ግዜ ናቶም ክዳን ከስፊዩ መጹ እሞ ነቲ ሰፋያይ ከም እንደገና 30 ቅርሺ ገዲፎምሉ ክኸዱ መምህር 30 ውሒዱ ንምንታይ እዩ እዙ በሎም። መምህር ምሽ ንወደይ ክዳን ክሰፍየሉ 30 ቅርሺ ኢኻ ኽፊልካኒ በልዎ። እሞ ንስኹም ዓብዪ ወድኹም ንእሽተይ ከመይ ጌርኩም ሓደ ትኸፍሉ ምስ በሎም ስቕበል ክልቴና ዘይደቂ 9 ወርሒ ኢና ምስ ወደይ በልዎ ይበሃል። ሓደ ግዜ ብስራሕ ምኽንያት ናብ ጊንዳዕ ምስ ከዱ ንኽምስሑ መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ንኣቦይ ክፍለ መድሃኔ ገዲፎሞም ክምገቡ ናብ ቤንስፒሮ ሆቴል ኣተው። ኣቦይ ክፍለ መድሃኔ ኣዝዮም ተቖጥዑ እሞ እዚ በቃቕ ንዓምሳይ ተመሳሕ ኣብ ክንዲ ዝብለኒ ገዲፉኒ ክኣቱ ኢሎም ገዲፎምዎ ናብ ኣስመራ ተመልሱ። መምህር ኢሳቅ ከም ዘይምለስ የለን ብኣውቶቡስ ምስ ተመልሱ ነቦይ ክፍለ ኣታ ክፍለ ገዲፍካኒ ክትመጽእ እዝስ ግብሪ ድዩ በልዎም። ኣቦይ ክፍለ ትቕብል ኣቢሎም ንስኻ ምሳሕ ስለ ዘለካ ገዲፍካኒ ኣቲኻ ንዓይ ግን እታ እንኮ ምሳሕ ዝነበረትኒ እታ ሰበይተይ ሰርሓትለይ ስለ ዝነበረት ምሳሐይ ክበልዕ ናብ ኣስመራ ተመሊሰ በልዎም ይበሃል። መምህር ኣዝዮም ተዋዛያይ ምንባሮም በዚ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ዋዛታቶም ምርዳእ ይከኣል። መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ምስ ወይዘሮ ልያ ዘርእዝጊ ቃል ኪዳን ብምእሳር 10 ቆልዑ ወለዱ። ወይዘሮ ልያ ብሞት ምስ ተፈለዮም ካልአይቲ ሰበይቲ እትዮም ሓንቲ ቆልዓ ከም ዝወሰኹ ብሓፈሻ ኣቦ 6 ደቂ ተባዕትዮም 5 ደቂ ኣንስትዮ ምዃኖም እዩ ዝፍለጥ። መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ድሕሪ ነዊሕ ቃልሲ ኣብ ልዕሌና ትምህርቲ ኤርትራ ነዊሕ ከርተት ብምባል ኣብ መበል 89 ዕድሚኦም ን9 ዓመቶም 2 ኣዋርሕ ምስ ተረፎም ብ8 ሓምለ 1978 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ዓሪፎም። ተወሳኺ ሓበሬታ ብዛዕባ መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ምስ ትደልዩ ቅድሚ ሕጂ ኣዳላዊ ጽሑፍ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢ ጽሓፎ ይኹን ብዛዕባኦም መጽናዕቲ ዘቕረቡ ቅዱሳት ተመራመርቲ ዘዳለውዎ ምውካስ ይከኣል እዩ። ኢፍሬም ካሕሳይ ኳዳ ዕለት 2 ወርሒ 4 2026 ኣስመራ። ሰላም። ቀንዴል